لا تخبر أحدا بأي حلم مزعج، ولا تذهب لتفسره، أو تسأل المعبرين. قال ابن عثيمين رحمه الله: كل حلم مزعج فهو من الشيطان، كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: أي حلم تراه مزعجا فهو من الشيطان. فما هو الطريق إلى التخلص منه؟ الطريق كما أمر النبي عليه الصلاة والسلام أن تقول: أعوذ بالله من شر الشيطان ومن شر ما رأيت، وتتفل عن يسارك. وإذا استيقظت وأنت في مرقدك، انقلب على الجانب الثاني، فإن عاد وأزعجك فقم وتوضأ وصلي، ولا تخبر أحدا، لأنك لو أخبرت أحدا ثم عبره على حسب الرؤيا وقع، فإن الرؤيا إذا عبرت وقعت. ولهذا إذا ابتليت افعل ما أرشدنا إليه الرسول عليه الصلاة والسلام: ولا تخبر أحدا، ولتتغافل عنها. المصدر: الباب المفتوح، 179. أحبتي، فقد أنشرها من باب بلغوا عني ولو آية.